السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تكونوا كلكم بخير. عندما نقرأ قول الله عز وجل: وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع إلى آخر الآية، كتير مننا بشكل تلقائي فورا بيخطر على باله تفسير التراث. مثنى وثلاث ورباع، دي آية التعدد. مش بينتبه للمصطلحات والألفاظ المستخدمة في الآية، مش بيسأل نفسه ليه يا ترى المصطلح ده استخدم بدل غيره، مش بيستجوب ولا بينتقد التفسير، ومش بيسأل نفسه هل التفسير ده فعلا متماشي مع الآية؟ هل ده أصلح وأعدل تفسير ممكن؟ عقولنا تبرمجت على ربط التفسير المتوارث بالآية بشكل لا إرادي. عقولنا تشربت التفاسير حتى أصبحت كالغيوم التي تحجب عن أعيننا رؤية الحق. ما بقيناش بنقرأ الآية، ولكن بنقرأ التفسير اللي ورثناه عن الآية. الموضوع ده مش بينطبق على الآية دي فقط. كتير جدا مننا بيمروا على آيات الله صما وعميانا، بيفضلوا انهم يغنوا الآيات بدل ما يفهموها، بيمجدوا المغني وبيكفروا المفكر. ربنا سبحانه وتعالى لم يأمرنا بالتغني بآيات القرآن، ولكن بالتفكر والتدبر واستخدام العقل. لو أي حد فينا أزال الغشاوة عن عينه وتخلص من غيوم التراث اللي بتشل تفكيره وقرأ الآية مجردة من التفسير بدون تحيز أو تعصب، ممكن يلاحظ إن في فرق شاسع بين الآية وتفسير الآية. ممكن سؤال بسيط جدا يسأله لنفسه يهدم أي تفسير ويحطم أي لفظ أو مصطلح متوارث، سواء كان في المعجم أو في التراث. هأعطيكم مثال: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان. ممكن هنا نسأل نفسنا سؤال بسيط جدا: فين الأبناء؟ ليه ربنا سبحانه وتعالى لم يذكر الأبناء في هذه الآية؟ فورا الناس هتقول: انت هتحكمي النص؟ هتحكمي ربنا؟ ده مجرد سؤال بسيط. أي إنسان يدعي أنه متخصص في اللغة وفي تفاسير الآيات المفروض يقدر يجاوب. لو مش قادر يعطيني الجواب وبيتهرب من الإجابة باستخدام حجج الأقدمين، يبقى هو مش عارف، يبقى مش من حقه يدعي أنه متخصص لو مش قادر يجاوب على أبسط سؤال. وفي اللي هيقول دي حكمة ربنا سبحانه وتعالى، أراد أنه ما يذكرش الأبناء، لكن توقع مننا أننا بديهيا نستنتج أنهم مشمولين. طيب ليه ربنا سبحانه وتعالى ما توقعش أننا بديهيا نستنتج أن الآباء والإخوان مشمولين؟ في مشكلة، في خلل ونقص في فهمنا. لا تتخذوا آباءكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان، ماشي. لا تتخذوا إخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان، ماشي. طيب هل من حقنا نتخذ أبنائنا أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان؟ هل حد فينا سأل نفس السؤال ده؟ السؤال ده بيهدم المعنى المتوارث للآباء والإخوان والأبناء. في احتمال من اتنين. أول احتمال إن من حقنا نتخذ أبنائنا أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان، وطبعا كلنا هنعترض. المفسرين لا يدخلون في تفاصيل الآيات أبدا. في تفاسير مرت على مصطلحي الآباء والإخوان بدون إعطائهم أي أهمية. ليه الأبناء مش مذكورين ولا يهمهم؟ بينما ابن كثير الظريف شال الإخوان وحط بدلها الأبناء. ليه؟ والله ما بعرف. الشيوخ وكتاب التراث متوقعين إننا نقول سمعا وطاعة ونخضع لكل كلمة كتبوها. المهم، تبعا للمعجم والتفاسير في معنيين لمصطلح الأب. واحد بيقول إن الأب هو من أنجب، والتاني بيقول إن الأب هو من ربى. المشكلة إن التفسيرين لا يمكن ينفعوا في الآية دي. لو الأب هو من أنجب يبقى الابن هو من أنجب، وقتها بقى من حقنا نتخذ من أنجبناهم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان. ولو الأب هو من ربى يبقى الابن هو من تربى، وقتها من حقنا نتخذ من ربيناهم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان. ممكن كلنا نتفق إن المعنيين دول مش منطقيين أبدا، وإلا نوح من حقه يتخذ ابنه ولي إن استحب الكفر على الإيمان. أما تاني احتمال، إن مستحيل نتخذ أبنائنا أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان، إن بمجرد إننا اتخذنا أبنائنا أولياء هيخرجوا من زمرة الأبناء وهيدخلوا في زمرة الآباء أو الإخوان. وده مبرر منطقي
لعدم وجود الأبناء في الآية. قلت في الحلقة السابقة أن لازم معنى مقترح لأي مصطلح يشمل جميع الآيات التي تذكر هذا المصطلح. ما ينفعش معنى مصطلح يختلف بين آية وأخرى، وما ينفعش مصطلحين مختلفين يحملوا نفس المعنى. في الحلقة دي بدل ما نحلل آية واحدة في وقت واحد هنحلل 6 آيات في نفس الوقت. أول آية: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان. ثاني آية: ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل. ثالث آية: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. رابع آية: وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. خامس آية: وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا. وسادس آية: ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف. لازم تعريف معنى الآباء يشمل جميع الآيات التي تذكر الآباء في القرآن. الآيات ال6 دي مجرد أمثلة ترمز لتنوع استخدام لفظ الأب. هنبدأ بالتفاسير المحتملة والمقترحة وهنشوف إذا كانت مقبولة. أول احتمال: هل الآباء هم من أنجبونا أو ربونا أو حملوا مسؤوليتنا؟ في الآية الأولى مستحيل. لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء. لو الآباء هم من أنجبونا أو ربونا أو حملوا مسؤوليتنا، إذن من حقنا أن نتخذ من أنجبناهم أو ربيناهم أو نحمل مسؤوليتهم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان. في الآية الثانية مستحيل. ملة أبيكم إبراهيم. إبراهيم لم ينجبنا ولم يربينا ولا يحمل مسؤوليتنا. في الآية الثالثة ممكن. في الآية الرابعة ممكن. في الآية الخامسة مستحيل. بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا. ليس في جميع الأحيان من نتبعهم هم من أنجبونا أو ربونا أو حملوا مسؤوليتنا. لو مثلا واحد مسيحي دخل الإسلام وقال بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا، هو لا يشير إلى الذين أنجبوه أو ربوه أو حملوا مسؤوليته بالضرورة. وفي الآية السادسة مستحيل. ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف. أكيد الآية مش بتقول ما تعملوش عقود مع النساء اللاتي نكحهن من أنجبوكم أو ربوكم أو حملوا مسؤوليتكم. في ناس كتير فورا هتقول إن الآية دي بتقول لنا ما نتجوزش نسوان اللي أنجبونا أو ربونا. لكن أنا في حلقة الورود الصفراء أكدت إن لفظي الرجال والنساء لا علاقة لهما بنوع جنس الإنسان. الاحتمال ده لا يصلح في 3 من الآيات دي. يبقى مستحيل الآباء يكونوا هم من أنجبونا أو ربونا أو حملوا مسؤوليتنا. لازم معنى الآباء يكون موحد ويصلح في جميع الآيات. الاحتمال الثاني: هل الآباء هم كل من سبقونا زمنيا؟ في الآية الأولى مستحيل. لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء. لو الآباء هم من سبقونا زمنيا، إذن من حقنا أن نتخذ الذين لحقوا بنا زمنيا أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان. في الآية الثانية ممكن. في الآية الثالثة مستحيل. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم. محمد سبق الكثير زمنيا، فالتفسير ده ليس منطقي. في الآية الرابعة ممكن. في الآية الخامسة ممكن. في الآية السادسة كمان ممكن. الاحتمال ده لا يصلح في 2 من الآيات دي. يبقى مستحيل الآباء يكونوا هم من سبقونا زمنيا. لازم معنى الآباء يكون موحد ويصلح في جميع الآيات. طيب الاحتمال الثالث: هل الآباء هم من نتبعهم في طريق ما؟ في الآية الأولى ممكن. في الآية الثانية مستحيل. ملة أبيكم إبراهيم. ليس كل الذين آمنوا يتبعون ملة إبراهيم بالضرورة. في الآية الثالثة ممكن. في الآية الرابعة مستحيل. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر. إبراهيم لم يتبع آزر بل تبرأ منه. في نفس الوقت اللي كان إبراهيم بيقول له يا أبتي كان لا يتبعه. في الآية الخامسة ممكن. في الآية السادسة ممكن. الاحتمال ده لا يصلح في 2 من الآيات دي. يبقى مستحيل الآباء يكونوا هم من نتبعهم في طريق ما. لازم معنى الآباء يكون موحد ويصلح في جميع الآيات. دلوقتي هقترح مفهوم مختلف لمصطلح الآباء، مع العلم ان ده مجرد اجتهاد وممكن يكون غلط لأني مجرد بشر أخطئ وأصيب بإذن الله. في الحلقة القادمة بإذن الله هركز أكثر على الأبناء والذرية والنساء، لكن في الحلقة دي هركز على الآباء. الآباء هم القادة. القائد هو كل إنسان يقودك في طريق ما،
ولست مجبر على طاعته واتباع طريقه. القائد هو كل من يقدم لك قانون أو منهج أو طريق أو يأمرك باتباعه وطاعته. الإنسان يصبح أبوك عندما تتقبل بعض أو كل ما قدم إليك أو جاء به، أو عندما تكون خاضعا لما جاء به. واضع القوانين والتعاليم بغض النظر عن الجنس هو الأب. كل إنسان يخضع لقوانين وتعاليم هذا الأب يصبح ابنه بغض النظر عن الجنس. والأب ليس بالضرورة إنسان أو فرد واحد، ولكن ممكن يكون كيان أو مؤسسة. مثلا الدولة أو الحكومة هي الأب، وكل من يعيش في كنف هذه الدولة ويخضع لقوانينها سواء كان مواطن أو زائر هو ابن هذه الدولة. أي شركة ككيان هي الأب، وكل العاملين فيها والزوار هم أبنائها. هعطيكم أمثلة أكثر مع الآيات. لازم الاقتراح ده يشمل جميع الآيات، وإلا يعتبر ناقص أو خاطئ. هنجرب الاقتراح ده على الآيات 6 ونشوف إذا كان منطقي. أول آية: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان. لو الآباء هم القادة الذين يضعون القوانين والمناهج والتعليم، إذن الأبناء هم كل من تشملهم هذه القوانين والمناهج والتعليم. لو فرضا في أب أي قائد عنده 200 ابن تحت قيادته، أحد أبنائه اقترح عليه أنه يقتل إنسان بريء، في هذه الحالة سيخرج الابن من زمرة الأبناء ويدخل في زمرة الآباء، لأنه وضع منهج أو طريق لغيره. مستحيل إنسان يتخذ ابنه ولي، لأن الابن لا يتبع ولا يضع القوانين ولا يعطي الأوامر، لأنه عندها سيصبح أب. ولذلك لم يذكر لفظ الأبناء في هذه الآية. لازم نفتكر أن الموضوع كله نسبي ويعتمد على الحالة وعلى وجهة النظر. الأب القائد في داره قد يكون ابن في عمله أو ابن لقانون الدولة. تاني آية: ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل. إبراهيم قدم لنا منهج وطريق لنتبعه، فبالتالي أصبح أب لنا. إبراهيم ليس أب للناس جميعا، لأن الآية تخاطب الذين آمنوا. إبراهيم وضع هذا المنهج للذين آمنوا، إذن جميع الذين آمنوا هم أبناء إبراهيم. لو أحد الذين آمنوا خرج عن هذا المنهج لم يعد من أبناء إبراهيم. لو إنسان مثلا هاجر أو سافر من دولة، قانون الدولة التي تركها لم يعد يشمله، إذن هو لم يعد ابن لهذه الدولة. ولكن عندما يدخل دولة أخرى سواء كان مهاجر أو زائر سيصبح من أبناء الدولة الجديدة، لأنه يخضع لقانون هذه الدولة. الدولة ككيان في هذه الحالة هي الأب، وكل من على أرض هذه الدولة هم الأبناء، طبعا باستثناء الفرعون والديكتاتور وغيرهم، لأنهم لا يخضعون لقوانين دولهم. ثالث آية: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. الآية دي ملهاش أي دعوة بكون الرسول أنجب أو لم ينجب. كون محمد أنجب أو لم ينجب لا يعنينا ولا يهمنا ولا يفيدنا في شيء. مستحيل العبرة من الآية تكون معلومة تاريخية لا تفيد. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم يعني ما كان محمد قائد أحد من رجالكم، ما كان محمد واضع قوانين أو مناهج لأحد من الرجال، ولكن هو رسول الله لا يأتي بالكلام من عنده ولا يبتدع ويضع قوانين خاصة به، بل يتبع ملة إبراهيم. إذن هو ليس أب للرجال، لكن هو أب للنساء، وهتكلم على الموضوع ده في حلقة تانية إن شاء الله. في ناس ممكن تسأل ليه إبراهيم أب للرجال بينما محمد ليس أب للرجال؟ إبراهيم لم يرسل إلى قومه كما أرسل باقي الرسل، ولم يتبع ملة غيره. إبراهيم اهتدى ووصل بنفسه إلى الحق، وهو أول من أنشأ هذه الملة الحنيفية، أي التفكر والتدبر بنفسه دون اتباع غيره بعمى. محمد من أبناء إبراهيم في هذه الحالة. رابع آية: وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. آزر
قد يكون هو السلطة التي كان يخضع لها إبراهيم طوال حياته. بعدما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه ولم يعد أبيه كمان مرة. الأب أي القائد يقدم الطريق أو المنهج أو القانون، وأنت لست مجبر على اتباعه. 5 آية: وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا. آباؤنا في هذه الحالة هم كل من وضعوا لنا الطريق والمنهج والقوانين كشيوخ والرهبان والقساوسة والأحبار والرؤساء المستبدين والحكومات والأنظمة الفاسدة، وبرضو بتشمل الذين أنجبونا، لأن في كثير من الأحيان كل إنسان بيكره ويجبر نسله على اتباع طريقه وطريقة تفكيره بعمى. الأب يشمل الذي أنجب، ولكن فقط لو كان هو القائد الذي يضع القوانين والتعاليم لمن أنجبهم، وإلا لا يعتبر أب. و6 آية: ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف. هتكلم بتفصيل أكتر عن الفرق بين الأبناء والنساء في الحلقة القادمة بإذن الله، لكن في الوقت الحالي هنركز على الآباء. النكاح هو أي عقد أو اتفاق بين طرفين أو أكثر. لا تنكحوا أي لا تعقدوا وتتفقوا مع من نكح قادتكم من النساء إلا ما قد سلف وانتهى. النساء هن المعتمدات غير القادرات على التصرف بأنفسهن بغض النظر عن الجنس. لو آباء أي إنسان عقدوا أو اتفقوا مع بعض النساء لا يصح لأي من أبنائهم أن يقوم بعقد أو اتفاق مخالف أو مناقض لهذا العقد مع هؤلاء النساء حتى ينتهي العقد أو الاتفاق الحالي. ممكن الكلام ده يكون محير، فلازم أعطيكم بعض الأمثلة. هنفترض إن في مدرسة فيها طلاب صغار السن وموظفين ومدرسين. المدرسة ككيان هي الأب لأنها وضعت القانون، وكل الموظفين والمدرسين والطلاب والزوار الذين يدخلون المدرسة خاضعين لهذا القانون. الفرق أن الموظفين والمدرسين والزوار في أي وقت من الأوقات يقدروا يخالفوا ويعصوا قانون المدرسة، إذن هم أبناء، بينما الطلاب بسبب صغر سنهم معظمهم يعتبروا نساء لأنهم غير قادرين على العصيان أو عدم تنفيذ الأوامر. ليس من حق الأبناء نكاح النساء بأي عقد يخالف أو يناقض قانون الآباء الحالي حتى ينتهي. ليس من حق الموظفين والمدرسين والزوار القيام بأي اتفاق أو عقد يخالف أو يناقض قانون المدرسة مع الطلاب. تاني مثال: هنفترض ان في مستشفى فيها موظفين ومرضى وزوار. المستشفى ككيان هي الأب لأنها وضعت القانون، وكل الموظفين والمرضى والزوار الذين يدخلون المستشفى خاضعين لهذا القانون. أي حد يرفض أو يخالف أو يعصي هذه القوانين يطرد أو يغرم. الموظفين والزوار وكثير من المرضى في أي وقت من الأوقات يقدروا يخالفوا ويعصوا قانون المستشفى، إذن هم أبناء، بينما بعض المرضى المشلولين وناقصي الرشد يعتبروا نساء لأنهم غير قادرين على العصيان أو عدم تنفيذ الأوامر، وهكذا. ليس من حق الأبناء نكاح النساء بأي عقد يخالف أو يناقض قانون الآباء الحالي حتى ينتهي. ليس من حق الموظفين والمرضى والزوار القيام بأي عقد أو اتفاق يخالف أو يناقض قانون المستشفى مع أي من المرضى النساء. الكلام ده بينطبق على كل الكيانات والمؤسسات في أي دولة وليس فقط على الأفراد. وحتى لو التفسير ده غلط هو عملي وشامل لحالات أكتر بكتير من تفسير التراث. في اللي ممكن يسأل هل من حقنا ننكح ما نكح آبائنا من الرجال؟ الفرق إن الرجل قادر على مخالفة القانون وعصيان الأوامر بإرادته بدون مساعدة، أما النساء فليس لديهن القدرة على عصيان الأوامر أو مخالفة القانون من غير مساعدة رجل. النكاح نفسه ليس الجريمة. النكاح شيء محايد،
قد يكون فاسد أو صالح. الجريمة هي القيام بعقد فوق العقد الحالي. لو حد فرضا نكح ما نكح آباؤه من الرجال، مش مشكلة، لأن الرجل يقدر يقرر ويتصرف وينفذ بنفسه، فهو الملام في كل الأحوال. أما النساء لا تمتلكن هذه القدرة. مثلا أنت وزميلك في العمل قررتوا تعملوا إضراب عن العمل، أنت كده نكحت زميلك في العمل بما أنك اتفقت معه وهو بإرادته الحرة اختار أنه يشارك في الإضراب. لكن مش من حقك تنكح أحد النساء مثل الأطفال وناقصي الرشد والمرضى وتأخذهم معاك في الإضراب، لأن ليس بإمكانهم القرار والتنفيذ، فأي ضرر يصيبهم أنت الملام بصفتك الرجل. بالنسبة للناس اللي هتقول إن الآية دي تأمرنا بعدم اتباع طريق آبائنا، الجواب سهل جدا. هل معنى كده إننا مش من حقنا نتبع آبائنا حتى لو كانوا يدعون إلى الحق والخير؟ الناس اللي بتلجأ لهذه الحجة نسيوا إن إبراهيم أبينا وهو بالتأكيد لا يدعو إلى الباطل. النكاح شيء محايد، قد يكون صالح أو فاسد. آبائنا مش بالضرورة كفار ومشركين يدعون إلى الضلال. آبائنا مش بالضرورة غلط. اللي غلط إننا نتبع آبائنا بعمى سواء كانوا صالحين أو فاسدين. خلوا بالكم، نحن لا نتبع إبراهيم شخصيا، ولكن نتبع ملة إبراهيم، كما قال عز وجل: واتبع سبيل من أناب إليه، وليس واتبع من أناب إليه. قبل ما تتبع أي إنسان أو ملة أي إنسان شغل عقلك وحلل ما يقدمه إليك ثم اتخذ قرارك. من الآخر، الأب هو القائد الذي يضع القوانين والتعاليم والمناهج، وطبعا ده مجرد اجتهاد وممكن يكون غلط، لكن حتى لو التفسير ده غلط، من الواضح ان الآباء لا علاقة لهم بالنسب ولا بالإنجاب ولا بالتربية. في ناس ممكن تسأل: هل معنى كده ان يعقوب لم ينجب يوسف او إبراهيم لم ينجب إسماعيل وإسحاق؟ لو فرضا ده هو الواقع، استفدنا ايه؟ احنا بنستفيد ايه لو عرفنا ان فلان انجب فلان او لم ينجبه؟ لو فرضا يعقوب لم ينجب 12 ابن زي ما زعموا، ولكن كان قائدهم الذي يضع لهم القوانين والمناهج، فرقت في ايه؟ القصة زي ما هي والعبر اللي في السورة زي ما هي. كون يعقوب انجب او لم ينجب يوسف لم يضيف لنا شيء. هل معلومة تاريخية عشوائية لا عبرة فيها ولا هدف منها مهمة اننا نعرفها ونؤمن بها وإلا هنتحدث في النار؟ الاعتقاد بحدوث أو عدم حدوث وقائع تاريخية لا يعني شيء بالنسبة لحساب الإنسان يوم القيامة. لو واحد اعتقد أن زكريا أنجب يحيى وغيره أنكر هذا الموضوع، مفيش فرق. الاعتقادات لا تعنينا ولا تفيدنا في شيء، ما يفيدنا هو السعي والعمل الصالح. كلنا هنسأل يوم القيامة عن سعينا وعما كنا نعمل وليس عما كنا نعتقد أو نفكر. في ناس كتير جدا للأسف فكرة إنهم ممكن يوم القيامة يلقوا اللوم على الذين أضلوهم، إنهم ممكن يلقوا اللوم على آبائهم أي قادتهم الذين قدموا لهم قوانين ومناهج وتعاليم ضالة ومضللة تؤدي إلى النار. لازم الناس دي تدرك إننا لسنا ملزمين بالطاعة العمياء لآبائنا، بالذات لو كانوا كفار يدعون إلى النار. لازم نتجنب إننا يوم القيامة نكون من الناس اللي يستخدموا حجة المشركين في قوله تعالى: أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون. هذه حجة باطلة، وكل من يعتقد أنه سينجو من العذاب بقولها فقد ضل ضلالا بعيدا. خلينا فاكرين إن إبراهيم هو أسوة حسنة لمن كانوا يرجو الله واليوم الآخر. إبراهيم تفكر وتدبر وأدرك أن أبيه عدو لله فتبرأ منه، تخلى عن التبعية والطاعة العمياء وأصبح حنيفا ولم يكن من المشركين. أصبح متفكرا متدبرا لا يتبع غيره بعمى حتى لو كان أبيه. قال تعالى: الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. أولئك الذين يستخدمون عقولهم. ليه ما نكونش منهم؟ والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.